بحق إذا حزنك هبك أزعلت الناس قال بالطعم يحمى لك إذا دراما زي أبي توبي أب ساعات زت كايزلا بفلك أبزي أرسي زبها الزون مالتي أرسي زون بزحات تصاون تقوليهم تقاتلهم هذا حاونا حجي سلام كما يتصنحوا كبرات تخاتلتي نخلوكم ببزلكم والسلام الرهوان داتمنى خلوكم نوم دما محبراوي ميديا كزورو كبزوالو ازي مزرارب تزنبرو زعباتات تزتمرصا هيزلكم قريبا لكم كبرات تخاتلتي كاباتهم دما ماني كما يخطفطيرو زبل ነገር بحد خوينا كرمينا كبرات تخاتلتي كابتوساخ دما محبراوي ميديا كزورو كبزوالو ازي مزرارب زمزراغ زخون فيديو تحذركم قريبا لكم قدما دمنا بجمارنا كم زمزام سول بلبات مع تحذركم نقرب نتا channel لايك شير سبسكرايب مغبار كترسر زمبال اجلات ندخلكم حسب أنا أفقدكم يا بي كاتين نعرف يبيع أقول بيع والشغل أنا ذا موديل كده خاصة نزلوها كده فاشين كده منه كرمك حسب دراسة تاريخ عم يقولوا أي تترن أي تعمل ذا كويس فكاستم فاشين نزلوها ذا والشغل نعم ذا نعم لا نعبت وزين تنقى وإذا أنا يقول عين تنقى زي أنا يحنت قول عين يحنت قول عين إذا لا يالي نعم لا ما أنا خميدكم كم تأوانكم لا قبيسكم لا خندز ها قبيسكم ما تنقى لماذا هذه خاخيت كان يركب ولا سدد هي 5 عامات 4 عامات سدد كاتخو كنت تاعي هاجديف كان حزالات دي هاجديف كان كمي وقايم مرد أمين زلوا أنا كمي لا ما أقولش غير ذي أخلك كان العقل مو تاني مسيلك كل كذي كاب هاجرنا بهاجر كنت ناطر كل هاجر من ناي هرمون من الزبال اللوندو جيتو هرمون من الزبال كاني كاب هاجرنا بهاجر يفعلالي من تاني مسيلكم أبقري نعمل كم زناي شدة قبل كل خاخون قصي أب هرر نحكوني يقرفع أب قرن تقولين خايس أدب قرين جيتو هرمونات كأقول كذي قومي أنا ناي مصبابن ناي مقفعن ناي من واحد ناي محتار من نجارات نزلوا هجي من هاي ما ناي هرمون من الزبال قاعد مخلكم العيس حنا نتيني نخزي أخلق مالدي تنقز كان هيدك نستوى قدر لا لا تنين عكتنا لك نستيكم نذي براتي اللي ذي هادي غاقوينكا هادي كوين هادي مش ندي أتوا كمال عكا بلي عن قيقة سقمكا تادي غمكينكم مش ندي تاتو ما أتوا كيتو دوك ما قال حجي أنت تتصري بلي تخلي وسيدلو تخلي وسيدلو لا ديكم ده تابانك أدي أبوي نينا ولي قولوا سن غير عيوس كم تحنا نخيرانو هذا تحنا نخا كي بزانغور بس يا أدي أبوي تذكرهم ما تنقع أركي ودا قيم بلعنا تنقع أبزعدك ودا قيم بلعني تركوا إخانا بوليس حتى خمي زعدي كم تيكون زعدي وي أقرين كنا عندك متى دامو أبوشة تمسيلي ده مريم لقبي تمسيلي جنا تري لهم تسير جنا أنا عايز ما يبغى مصارو ميدياني رزم جمرة معلتي جنا تمسيلي شنو أيتوكي لا يتحقق سير نبأ يتحقق سمعت تمسيلي شنو سؤالات وتحققنا حزنا ما نتمسيلي وين هذلكم تصلت شي جنا زلطه مهمه كان قالي جنا بتشزا نازيار مصخ لا معلت ما تفارختهم هذل بتصلت بتحجزنا ايش صلت بتحجزنا جنا بوشا تري لهم كم تقول جنا لما تسيلي سر because حبشة حواتي thank you كبرت عليكم اوكي انت قبل دلي كلاتكم رايهم حبشة حتى مزقز what happened bro كاميرا لا ماشي اوكي انت قبل دلي انا لعلو كل حواتي thank you so much نفوتوكم تي كلاتكم نعاكم كبرتي لمص انا دحر سرحي نعاكم كخبركم كسحوكم الى مص نسهم جن ريجكتوا منكم what happened
ما بعرف شيء زراقي سبيتها مناتك نفلت منك زرب انك امبارقس كسغهم سلنا زلنا ابزا مدر خلنا سي نفاقر صباح نغوس موتي انا تبلكم الله نتحابر نسحق نتصاوت يا قال كتم حلال فيو تدلي ملختي زعبا ناي تيك توك قال بناي زعبا تيك توك زيكون اب ساعات زنتاي دلنا لا انا كم حفتكم متن كنت سجن مالتي اذغابير سغا حجي زصنحنا صلوت نغبر يا ثانك يو بتخستار نخيد يا نسدرا بيتنا كنري غص نغص يغبرنا اذغابير امين امين نبلاو نزنا سمعت امبارقس كبرات حواتكم زراهم مسقوا حفتنا بتاع فاني انا كو قرب تقيمات اللي نيره حقا مناتو حجين قديفات شعون شيع قديفاتو صوب غيرنا كارك زي اي هوب نمص نو لا انترفيو ملاشو حتني ملاشو حتني ملاشو كبرت ودخدو ارحقو دقيشو شوينا شوي شوينا جبا مسغدل غنزم مسانكا جبا مسغدل غنزم مسانكا حوي تبلكايو سوارا زيلكا حفتي تبلكايا سوارا زيلكا توارا زيلكا لا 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 كبيرة مسمتكو آتينا مكينة بيامان بتساقام تعجيبا نفسي شبر بتبللي كلا بيت السبي انتاي كعب سلي زيري اوبا عيني زي سمحو بإذني لا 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 كندي دي عدمي وابخا 104 عام جيرو وا مو خبزنا لعل دا انت دراري نحولت ليكم كتصنحوا ودليكم انت يلك نو مالتي سي اي بكيوني مالتي نتحزن سي اصب بابيلك اب هوتيل يخبر زغبوي لي هي ولاد كوي كم جيركم قمت وانا وبز عدنا ريسا خبر مبر بعل هندكو ريسا كو يقاتل سبناتو بحالي زلومين اسم تريلي مقاتلو نحنا كم جيرنا نقاتلو نو انا كون قاتل لي بالكم كن نعلالي انت غابا زايد هو قاتل انت بعلي دحانتكم دافازر اهوريكم تخوينا ايتحزلوا نو نعين براي تحزل لي كنت تزاناقعسي اب موت ناي سدرا بيت كا ذكرك يقرب بالله او مان كومو بايت بولو زربا يمصو نحمد كا دغري يمصو دي استبال انت امبركا خابي امريكا دي خامصيخا انت خندي نصرت تگرኛ خانتا ابز خبابي كوفيل كاز نبركا خاتمسلا ازيهم مسعوا يهم مان ستيو كابي امريكا مصي دي خدبلكاني وا اما ودي يالن تفلطو دون ودي مان كم يجرى فولتو امريكا كنت عم غفي هاجر كوي وي ابينا ستيتي زقمت ابينا ستتا خم تقمت مونتاي فليت الكاني خاغنا كفلاي برهي دبال يا اي فلتكون كم يجرى كاخت فلطو كبر برزدنتي اسياس افورقي نحنا نصلي حزباو غمبار يتكبر حزباو غمبار مسقلوت زي امن بتكسيان مسجدن زي اتو بكل صموز امن كبر ابوتاتنا بكل صموم زامنو باملاخ زي امنو بمسجد زي امنو ببتكسيان زي امنو بكل صموم زامنو اياتاتنا بكل صموم كام صوم ما تهجر انترينا يوم اياتاتنا حزباو غمبار حنت معلتي املاخ دو يوسوس دو محمد دو إلوم زي فلتو بكل صمنا النابلو بكل صمام كأزا هجر زيا كوفا بلو ما يركبو كبور برزدنت هجر إرترا أنا زاعك تشن عسران شدشتن نايت عساس إحيفيك ماتسي يدلي سلزلخو بأول سعيد بعنبابان فيورين كقبلوني بتحتنا يحتد كبور برزدنتي هجر إرترا
ከምቲ ኣብ ቃልካ ዝበልካዮ ሳንጣ ተሰኪምኩም ከይድኩም ባልጃ ተሰኪምኩም ክትመለሱ ኢኹም ብምባልካ ኣድኒቐካ ኣነ እውን ወላታ ባልጃ እውን ክሳብ ሕጂ የብለይን ብሕጂ ክገዝኣን ተዘይኮንኩ ክቡር ፕረዚደንቲ ሃገር ኤርትራ ተጣዒስና ካብ ሃገርና ተጣዒስና ኣብዚ ብመቕፃዕቲ ሓንጎልና ፊዞ ሚዞ ኮይኑ ደንቢ ዕንክሊል ተጋሲሶምና ኣብ ቀቢላን ኣውራጃን ሃይማኖትን ኢትዮምና ክቡር ፕረዚደንቲ ሃገር ኤርትራ ኣብ ኤርትራ ብስኻ ዝመል عباية كنت تسمع خمس كده ما عليك كده يغني اللي بصغره معي انا نقرا من قد زابير هذا اللي هاوي يا حاوركم تعمل اشتي حاورم تعمل نشتي ده حاوركم تقارو تم تقارو سكا عليكم ملسوا سكا نشتي شلفه بطريقه كلها ملسي تمرت تخون يعني يا وضحوا ان نحكركم دحين نيش بخفقتها يتحسبوها حجنا تهزبها عند حاطتكم إرتراويان نيرنا تنخون كمزي هزبناتكم بتقمية ما يدخلوا أبزي أشهر دعدا عين بلنا نيرنا مبلنا عين بلنا إرتراوي نقضي بلك الله نقضي تقاركم قبل على هزبكم زلكم فيك تمسوليكم حزبنا تقولون بري كم زع عينت هزبت أميكم كله كم زع عينت زم هزب زي أمسي حدش تنبل نايت بالني زم هزب زي أمسي إذا تأميت زس أنيحي دصنحي إذ يوم كم زع عينت بتأميت ولا تشرمط الدكتور أبي عندي جن كم زي يوم عينت ناب كم زي بقى نبصم قط إلهم بتأميت سجاب زموتسي Today is my birthday بقى عندي فنطرعت ولا تقارو رئينا عندي فنطرعت ولا تقارو تبلع تقارو رئينا حق ده حسد مجمريا اكاونت بزح غزا يتخفيتو لله لتفلالي اكاونت يوهاب لنا كابزا نا بسلسته سوات زتخفتت اكاونت وصاي بخالي اكاونت كيتاتيو حدا كنغركم لدلي مالتيو ذا اكاونت حقاوي يو نزع علامه توهايلو بلوك اكاونت يتخفيتو توساخ دمو اوديت كغبريو تنزعتو اقرشي نابي خيدن منوسيدون كلن اوديت كغبر عين مالتي سلازي حزبنا عددا بلعتي كيخون تا اكاونت كاوسلسيوم كاوراس لول بريزينا أبينزر لول كاوسلسي وصاي للو كيتقمو ابت تامبليت ግን አለኩም በጣም ይحزن እተሳልሳይ ከጎረቤቶም ሚኔሩ መድኃኔዓለም ቤተክርስቲያን ላይ ይከበራል። ታዲያ የሚያሳዝነው ይሄ አይደለም። ከጋዶ ቀበሌ ተሰደው ወጥተው አቦምሳ ላይ የሚገኙት አቦምሳ ላይ የራሳቸውን እርሻ ሳይሆን የወታደሮችን የሚሊሻዎችን እርሻ ለማረስ ነበር ተገደው ኑ ማረስ አለባችሁ ተብሎ ተወሰዱት። በተወሰዱበት ነው እንግዲህ አምስቱ ወዲያውኑ ሬሳቸው ተገኘው፣ አንዱ ግን የጠፋው፣ ሶስቱ ደግሞ ተወስደው ነበር። ከሶስቱ አሁን ሁለቱ መሞታቸው ተሰምቷል። ባልና ሚስት ናቸው። ሬሳቸውም አቦምሳ ሆስፒታል ይገኛል። እግዚአብሔር ነፍሳቸውን በቅዱሳን ጎን ያኖርልን። ግን ኦርቶዶክሳውያን ሁሌ የሐዘን ዜማ ማሰማት የሐዘን ዜና መናገር ይከፋል። ፍትህ ብቻ ሳይሆን መፍትሄም ጭምር ማሰብ ያለብን ይመስለኛል። ቸርኮይ በእናታችሁ አትግደሉ። አንዴ ብቻ እናትን ሊያትሽ በእጃሁም አይተቆተለኒ ሐሳባ ደወላዲተ ከሪያ ክንርከለና አዝዩ ዝሕዝንን ተስፋ መቁረጽን ይሁብራት ተከታተልቲ ነቲ ዝሞተ መንእሰይ ድማ ህፃን እዩ ነይሩ። ክቡራት ተከታተልቲ እስከ መንግስተ ሰማያት የዋርስኻ እንዳበልና ክቡራት ተከታተልቲ ንመላእ ስድራቤቱን መሓዙትን ድማ ምጽነና እንዳተመነናን ሎም ዝበልናዮ መደባት ነዚህ ምስል ነይሮም። ድሕሪ ዳእቲ ቪድዮ ፍትኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ